قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن شاب وسيم حبيبته بتخونه وبتتجوز صاحب الشركة اللي شغال عنده، فبيقرر ينتقم منها ويدمرهم. فيا ترى يقدر يعمل ده رغم قوتهم ولا لا؟ ده اللي هنعرفه، بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع سودون غجو وهو في العربية وبيجري بسرعة في الجو الممطر ده، وده علشان شخص متابعه وبيجري وراه بيحاول في انه يقتله، بس مش بيعرف يشوف هوية الشخص ده، وفجأة بيعمل حادث وبيتصدم، بس هنا بيفوق من التعب اللي كان فيه، خصوصا ان الراجل ده انقذه من الموت وكان بيتم بيه على طول، وبيروح يرفض ياخد اي حقن منه وبيثبته، بس بيروح يداله على طول وبيخليه ينام تاني. فبنروح ليو اللي بيروح البيت بعد ما فشل يفتح الخزنة وياخد منها المال، في حين ان تشي بيروح عشان يختار نوع الشراب اللي عايزه وبيجهز مشروبه المفضل، وبيجي ماشي بيلاقي هيو كانغ بتيجي وبتاخد منه المشروب ده عشان غلط عليه يشرب حاليا وبيمشي، ومستغربه في ان تشي وهيو بيتعاملوا على غير طبيعتهم. فبتروح تفتكر وقت ما دخلت المكتبه وشافته وشافت انه كان بيحاول ياخد الكتاب اللي فيه كلمات السر وبتفكر فيه، فبيروح يتكلم مع تشي وعاوز يبيع شركات من معاه علشان يوم ساعدهم برضه في الاستحواذ على شركات تانية، بس تشاب يرفض علشان يوم ده مش بيجي وراه غير الخراب، وعاوز سودونغ يرجع عشان نسى رمز خزنة خاصة بالويسكي، وبيخليه يروح يجيب المال اللي في الشركة ويعطاها اليوم عشان يرشيه بيخليه يصورها، وطبعا عارف ان كلمة السر متغيرة علشان هو جربها قبل كده، فبيروح بيحاول يتمرن، بس التفكير بيكون مش مخليه قادر يعمل اي حاجة للدرجة اللي بتخيل سودونغ في وشه وبينادى عليه وبيكون هيتجنن، بس بيكون بيتخيله كالعادة، وهي من مصلحته ان سودونغ يرجع من الموت. وفجأة تشادوك بتجيله وشايف انه ما نامش من زمان، واكيد بيفكر في سونو وانهم لازم يبعدوا سودونغ عن سونو علشان يعرفوا يكونوا بخير ويمشوه من العمل ويعطوه المال، بس الاهم انه يخرج من دايسان، لا اما كده لا اما سونو هيدخل العالم من تاني وياخد منهم كل حاجه، بس يو بيعرفها في ان سودونغ مش هيكون قادر يعمل ده خالص، ومش بيعرفها في انه قتله. فبنروح لسودونغ اللي لسه بيحلم في انه عرف يطلع من الحادث، بس بيلاقي شخص جاي له وبيسمع شخص بينادى عليه وبيخليه يفوق على طول، فبيلاقي الشخص اللي عرف ينقذه نايم وبيروح يقوم، بس بيكون تعبان بشكل كبير وشايف انه لسه حي ومش مصدق في انه حي ومش عاوز يتحرك كده عادي، وبيكون خايف منه وبيعرفه في انه جعان. فتشاكوك بتروح عشان تدور في المكتب الخاص بتشي وعاوزه تلاقي برضه رمز الخزنه اللي في الشركه، وبتدور عليه كل شويه وهي خايفه، بس مش بتلاقيه، وبتيجي تمشي بتوقع الاقلام دي وبتشوف الرموز الحقيقيه بالفعل. فبيعدي اليوم وهيو بيروح يشوف تشاتشيون، ولما كونغ بتمشي بيحاول يفتح الخزنه وبينجح في انه يعمل ده بالفعل، وبيقرروا يشربوا سوا هما الاتنين، ومفكر في انه اخد المال ليوم، بس بيقول في انه كان غيره وشاله في مكان تاني وبيخليه يمشي، وبيجي عشان يدور عليه مش بيلاقيه في اي مكان وبيتصدم، وبيقرر يشوف اكتر من كتاب وبيفضل مش عارف يلاقي الرموز اللي مسجلها دي وبيترعب وبيفتكر انه خفاف الاقلام، وبيروح يشوف مش بيلاقيها خالص، ووقتها بيعرف ان في شخص هو اللي اخد الرموز دي وبيتصدم، فبيروح يرن عليه بيعرفه في ان مش هيدي اليوم من حاليا علشان لازم يوقفوا الطمع بتاعه وبيصدمه. فسيدونغ بياكل بشكل كبير عشان هو جعان وبقاله اكتر من يوم ما كلش، والشاب ده بيعرفه انه متخفي عن الشرطه وعشان كده ما خدوش للمشفى اصلا، وبيعرف نفسه في ان اسمه جانغ النام، وبيخلي سيدونغ يعرفه بنفسه وبيقول في ان اسمه غلط وان اسمه سونغتشون، بس جونغ بيكون شايف انه نجا من الموت حرفيا علشان كان في اكتر من رصاصه في جسمه، وان شخص ضرب عليه النار عشان يموته، ويقرر وقتها في انه ينط في البحر، بس سيدونغ مش بيفتكر اي حاجه حصلت، وعشان كده بياخدوا البحر وبيوروا له اللي حصل وبينطوا قدامه، وبيعرفوا انه كان بيصطاد وقتها شافه على خشب واكيد المياه جابته من بعيد، فبيمشي معاه بيروح يشوف انه لازم يتعافى، ولما الجو يمطر بيقرروا يجروا لبيته، بس بيلاقي المكان ده وبتخيل هو ماشي بالليل وتعبان جدا هو مصاب وكان متبهدل على الاخر، وذكرياته بترجع له كل يوم ورا التاني، والحاف انه كان بيغرق في البحر وفاق وقرر يطلع على طول، بس كان مصاب بالنار في جسمه ومش قادر حتى يقف، فعدى الوقت عليه والمطر هو اللي خلاه يفوق من تاني ومش عارف هو فين، وكل اللي حصل امبارح بيفتكره بالفعل. فبنروح ليوم وبيكون يمشي في المطر ومش مهتم باي حاجه عشان مظهره مش كويس، والحاف ان هيو بيكون جايب ليه المال من خزنه وبيعرفه في ان تشي مش محتفظ بون كوري بس محتفظ بدولار، وان سودونغ هو اللي عارف كل حاجه، فازاي هيو مهمش كده في الشركه، وان لو تشي رفض يسلم لهم الخزنه فكل حاجه هتبوظ، وانه ازاي بيدور على المال عند ناس تانية وبيحاول يخليه يتقلب على ديسان وشايف انهم ناس هو مين اصلا. فجانغ بيروح يعطيله الساعه والسلسله وبيشوف الوشم وبيحاول انه يفتكر، بس الاصابه اللي حصلت بتكون نسيته اي حاجه، وبيفكر في ممكن يكون كان في فرح هو عريس وبيوري له الفون بتاعه وبيخليه يفكر في ان لو شغله فجايز اللي حاولوا يقتلوه يوصلوا له بالفعل، فجايز اللي حاولوا يقتلوه يوصلوا له، وبالفعل بيفتح وبيكون ده معجزه اصلا. فدوك بتجيب تشول ليو اللي بتستغرب منه وبيجي يتأسف ليا بترفض، وبتروح لتشادوك وبتعرفها ان ابوها هو اللي عايز كده،
ولو مرجعش فتتخلى عن الاسهم احسن. وفجأة فون يو بيرن من سودونغ واللي مش بترد، بس تشول بيروح يشوف الفون، واول ما بيسمع صوت سودونغ بيشتم فيها على طول، وبيكون سودونغ فاكر ان اسمه سونغ تشون، والفون بيفصل على طول. فهي بتروح لتشيتشيون وعاوزة تتم بالعمل بما ان الجواز دي صفقه، ولو اتخلت عن الاسهم فساعتها تقدر تروح لسودونغ، وان الحل الوحيد عشان يكون معاها الاسهم هي انها تكون مع تشول. فتشول بيروح وبيقرر يمشي، وبيوريها ان الفون ده اللي كان بتتكلم مع سودونغ منه، وانه رن عليه وكلمه، ولما كلمه قال ان هو سونغ هيون وبيكون اتخانق معاه، وبرغم كل ده بيكون لسه مصر على ان هي تفضل معاه. وبالفعل بتروح وتشا بيقرر في انها ترجع معاه من تاني، ودوك بترفض تدي ليها. فبنروح ليون اللي بيوصل الشركه وبيتكلم مع مساعده اللي سمع ان الشركه بتكلمه على سودونغ وانه مات. فجانغ بيروح يشوف الاخبار جايز تكون اتكلمت عليه وبيدور على اكتر من خبر. فيو بيروح يعرف تشا ان سودونغ كان بيصيف على يخت بس ما لقوش هناك، وبكده هو مفقود، وبيقرر انهم يدوروا عليه. فبيروح يمشي مع جانغ اللي مش عارف لحد يحاول ان يموته كده، ومش عارف هويته وعاوز يفتكر هو مين اصلا. وبيعرف من صاحبه انه صلح الفون بتاعه وبيفرحوا، فبيروح ياخد الفون ومبسوط انه صلحه وبيفرح. فدوك بتروح تعرف يو في ان الفون ده اللي كان مع السودونغ، وبتراسل بيه مع يو وانه اتكلم مع تشول، وبينكر ان هو يكون ده، وبتعرفه في انه حاول يتكلم ويكون مع شخص تاني وبتصدمه، وعشان كده بيقرر يرن عليه وبيفتح وبيسجل ده. ولما يو بيسمع اسمه بيتصدم علشان هو ازاي يكون عايش بعد ما ضرب عليه النار وحاول قتله، وازاي يعمل في كده. وهيو بيفرح بشكل كبير علشان هو لسه حي وناوي يروح له ويقتله بنفسه المره دي. وبيفضل يو يفكر يعمل ايه وما بيصدق انه عايش فعلا. فجانغ شايف ان سودونغ كان متهور، بس كل اللي سودونغ عايزه ان ذاكرته ترجع من تاني. ولغايه ما ده يحصل جانغ بيقرر انه يروح معاه، واكيد الناس اللي حاولوا يقتلوا مرعوبين حاليا بما انه لسه حي. وبيقرر يرن عليه تاني بس التليفون بيفصل من تاني وبيبوظ بالفعل، ومش بيعرف يتصرف معاه. فيوم بيفرح وشايف ان سودونغ مبسوط كتير وانه لسه حي علشان ياخد منه ماله من تاني، وعاوزين يلاقوه ويتتبع مكان المكالمه وبيمسكوه ويجهزوا كل حاجه. وبمجرد ما يعرف كلمه السر منه فيتخلص منه على طول. ومحتارين سودونغ بيفكر في ايه حاليا، فبيعدي الوقت مع يو في الطياره، وتشون بيبعت ليه المكان ده وبيخليه يركز اكتر. فالطفل بيشوف سودونغ هو على الشط، في حين ان يو بيقرر يروح المركب بتاعه اللي كان فيها. وجانغ بيفكر في ان العربيه وقعت في البحر بس مفيش اي اثر عليها خالص، في حين ان يو بيطلع للمركب وبيشوف آلة العزف وبيفتكر وقت ما شافه وقرر يبحث اكتر في المكان. وبيروح يشرب وفجاه بيعدي مع جانغ من جانب المركب، واللي بيكون معجب بيها بس لسه مش بيفتكر علشان كل اللي بالهم في انه عمل حادث بالعربيه. فيوم بيتكلم مع الشخص ده وبيكون بيدير عمل جانبي مخالف اساسا. فبيخلص ويو بيكون لسه بيدور في كل مكان عن سودونغ وازاي يجيبوه عشان ياخدوه معاهم. وبالفعل بيروحوا يدوروا عليه في كل مكان عند البحر ولسه مش عارفين يلاقوه. فبنروح ليو اللي سودونغ بيعدي من جنبه، ومن كتر تركيزه فيه بيقع في المياه وبيكون مش عارف يعوم، وعشان كده سودونغ بينط وبيروح عشان ينقذه. وبالفعل بيعمل ده وبياخده قبل ما يموت. فبيروح المشفى وبيكون مصدوم ان سودونغ اللي قتله هو اللي انقذه. وجانغ بيقرر يهتم بيه عشان هو تعبان بشكل كبير، وهيو لسه بيفتكر وقت انقاذه وانه ضحى بنفسه علشانه. وسو لسه بيعاني وتعبان جدا، وحتى وهو راح المشفى كان مركز معاه جدا. فيوم بيعين تشون انه يراقب هيو وعاوزه يلاقي سودونغ باي طريقه. وبالفعل بيخلص وبيروح عشان يعمل ده، وبيتحضروا انهم يمسكوه ويقتلوه. فتشون بيشوف سودونغ والطفل ده بيوري له صورته واكيد بيعرفه. فصاحب المتجر بيعرف جانغ انهم بيدوروا على سودونغ، وعشان كده بيروح هو نايم وبيطمنه. وتشون ورجالته بيروح عشان يراقبوا بيته، وبيدخلوا بالفعل هناك بس مش بيلاقوا اي حد خالص، وقرروا يدوروا في مساحه اكبر. فيوم بيزود البحث عليه علشان يلاقوه باي طريقه. ولما بيمشوا بيكونوا متخفيين في البيت اصلا، وبيقرروا يهربوا من هنا وبيخفى هويته على طول. فيو بتعرف هيو في ان سو ما رنش عليها خالص، وتشول شايف انها تهتم بيه هو، ولما بيقربها منه بتكون لسه رافضاه ومش عايزاه يجي ناحيتها خالص. وبتروح تمشي بالعربيه وهي حزينه، وفجاه بتشوفه ماشي بس بتفكر في ان ده تخيل. بس في الحقيقه سودونغ بيكون ماشي في الشارع عادي، وبيروح لمتجر الملابس ده، وده اللي تشيل بيروح علشان يوم موجوده هناك. وبيقرروا يختاروا كل حاجه، والعامله بترفض تعرفوا اي معلومات عنه. وهنا بيشوفوه وبتروح تقرب عليه وبتقول له اسمه، وبتكون مصدومه وبتبكي، وده هو مش فاكرها خالص اساسا. والجزء بيخلص علينا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصل لكم الجزء الجاي. تابعونا، سلام.